السلام عليكم. اليوم كندير شويه ديال لا مارش في لا كورنيش ديال الصفيحه. بون غادي نساليكم معايا هاد لا كورنيش، غتسمحوا لي غيكون شويه ديال الموفمون لان ما بغيتش نضيع الحصه ديالي ديال لا مارش. دونك كما كنقولوا غنديروا جوج حوايج اون ميم طون، حاجه وحاجه كما كيقولوا. دونك غندير لا مارش ديالي او ميم طون غادي نصور لا كورنيش. هادي لا كورنيش ديال لا بلاج صفيحه في الحسيمه، اون بيل كورنيش لي زاماتور اللي كيبغيو يدير الرياضه ولا يبغي يدير شويه ديال لا مارش ولا يدير شويه ديال خرج يتسارى شويه. كاين الكليما اللي مانيفيك، البيزاج اوسي بون، كاين الامن لا سيكوريتي. الحسيمه خلاص كلها امنه، مكاينش مشكل في الحسيمه. دونك فوالا اون بيل كورنيش اللي خاويه كتجي على البحر. دونك البحر في هذا الكوتي هذا، البحر هو تقريبا ا دو با كيما كنقولوا. البحر جوست واحد 5 متر ولا نو 5 متر سكو جو دي، دونك واحد 10 متر. دونك راه الجزيره مكور هذا، فوالا الجزيره ها. دابا بلاتي نخليكم في التالي واحد لا فيديو راح ندير ليكم عليها، كانت الهليكوبتر عاد كتنزل صورتها. دابا نزيدها في التالي داك لا فيديو نتاع الهليكوبتر، نزيدها في التالي تاع في التالي ديال لا كورنيش. دونك هنا كاين واحد لو بروجي نتاع داك راديسون بلو، واحد اوتيل ريزيدونس ان بو داكشي شويه داكشي الواعر. فوالا لا بلاج كاينه جوست لا. هادي بنتي هبه كتمشى معايا، درنا لا مارش. هادو لي بتيت فواتور نتاع داكشي نتاع كيكونوا في لي غولف وداكشي نتاع. بالنسبه لي ريزيدون في الهوتيل كيخرجوا يديروا اون بتيت تورني. كاين اللي كيتمشى وكاين اللي كيخصو طرف دويره شويه البريستيج شويه ديال. فوالا خليكم معايا، غادي نوريكم واحد ان اوتر بروجي اللي راه كيتصاوب كديروا لا سي دي جي. لا سي دي جي كيتسمى مسمينه كور دو في، سميتو كور دو في. هذا ان بتي با بتي بروجي، سي ان غران بروجي اللي هو توريستيك، دي شالي دي بانغالو بيسين. انا غادي نوريكم لا مينياتور ديال البروجي، حنا جوست قربنا. دونك هذاك غادي يكون لان اون فيت هاد لا لين كلها غادي تكون دو بروجي توريستيك، غتكون كلها عندها علاقه بدي ريزيدونس الكرا الصيف والإيفار. ولكن باغ كونطخ كون فو فويي ليفار هو خاويه الدنيا. دونك كيبقى هادشي كيخدم ان موا دو موا، اون ديغي 2 موا 3 موا ماكسيموم. سينون دابا خاويه، ولكن باغ كونطخ هاد لا كورنيش بالنسبه لي زاماتور السبور ديما خاويه. انا كنترمي فيها ديما خاويه. جو با واش كتجي بعيده على الناس، واش الناس ما مديكوفرينهاش. المهم بون سا طون بيان بور موا. ما كونش ايغويست مي توجور براسك سول. فوالا يمكنلكش تلقى شي دي كونديسيون باش دير سبور احسن من هادو. اون تري لوان على المدينه. بون تري لوان، اون با لوان فواتور مي ابيي سون بو لوان. لي كونديسيون ديال الكليما سون مانيفيك. داكشي تاع ليميسيون ديال CO2 وداكشي براسك غار ايسي، صوف ان بو هاد لي زونجان اللي خدامين، ولكن هادشي كلين. دونك فوالا لو بروجي اللي خدتهم هذا هو سواني ميتيرانير ريسورت كونستركسيون اميناجمون دان كور دو في. فوالا سمو ان كور دو في. نجيبو ان طابلو اللي غيبين غيدار. غادي نبعد شي من الصداع دابا بحيث هاد الطابلو كيتعاود بزاف مرات هاد المينياتور. غنمشيو نصورو بواحد اخر بعد نص ساعه دغيا. الله يعاون. بعد من الصداع ونوقف حدا ان طابلو، كنا لي طابلو. دونك فوالا لي مينياتور
On a les chalets jusqu'à là. Voilà, le plan. Bon, il y a deux piscines. Voilà, cœur de vie. Voilà, يكون هذا لو ستيل تاع هاد لي شالي في هاد لو ستيل دايرين بحال داك الشكل اللي كاين في دبي ولا في تخرج داكشي الستيل هذاك عنده داك اللعيبات. فوالا دونك سي ان بروجي اللي كان بدا في الصيف كانوا عاد يلاه بداو لو شونتيي دابا شتم افون صافي هما داروا كيما كيقولوا لي ميزان نيفو داك التخربيق داروا ديالهم. Donc d'ici l'été يكون موجود je pense. Voilà, c'est le plan de travail là. Voilà donc voilà سمحوا لي كان اكسيليري شويه في لا مارش كما قلت لكم في الاول ما غنضيعش لا سيونس ديالي ولكن en même temps on profite بارطاجي معكم هذا لي مومون هادو هاد لا فيو. Voilà donc ce que je vais faire غادي نقطع لا فيديو دابا حتى بلاتي نوصل باش ما يكونش هادشي ما يقنطش. دونك بلاتي شويه نوصل واحد فين كاين راديسيون بلو غادي نولي نصور. يلا اتي سويت. الوغ وصلنا للدوزيام بارتي تقريبا. بون راه قد داكشي اللي صورت في الاول لا ميم ديستانس تقريبا. بون لا تورني كلها ديال لا كورنيش فيها 5 كيلومتر ابري شي بين 4 ونص 5. بون البحر كما قلت لكم هو جوست ا دو با. فوالا دونك هذا راديسيون بلو هذا داك الشيء اللي خدتكم تاع لوتولري دي ريزيدونس الصيف هنا كيكون باسكو لا في هنا الصيف عامره. Voilà, c'est des résidences, des petits villas, un hôtel, des restos bars, piscine, et un peu de tout. هذاك الشيء اللي كيبغي الواحد يخير لامبيونس في l'été كاين هنايا. فوالا جو با مع ليدي كاين واحد لي ترونزات كيبانو هنايا ترونزات هنايا صا. دونك هذا راديسيون بلو راه لو ريستو بار كاين له. سمحوا لي قلت مرة كندير لا مارش وكنصور دونك اللي تعذب معايا شويه في الفيديو في الشوفان يسمح لي ما بغيتش نضيع لا سيونس ديال لا مارش ديالي. هذا سناك باغ ديال تابع لهنايا كيكون عند بيي دون لو كيما نقولوا على البحر. هو راه سناك باغ تابع لوتيل تابع لوتيل حيت هنا كيكون داك الاول انكلوسيف تو انكلو. دونك هذا تابع للوتيل. فوالا سباس تاع فاش كيلعبوا الدراري. بون normalement je fais pas la pub l'hôtel mais normalement quand sur la corniche peut-être je fais la pub l'Hossima c'est une ville que j'aime ولكن هذا غير مني جا هنايا دونك نعرفو بالمكان. فوالا دونك فوالا هنا كاين الكتاب جوست طب بحر. فوالا لا مير جوست لا كاين l'hôtel. دونك فوالا اون كونتيني لا مارش ديالنا. وصلت لحدا الباب كيبان لي كاين كيلكو فواتور سيتادير كاين كيلكو كليون. جيكوت ان بو لا ميوزيك شويه الموسيقى كاينه في الصيف كيكون كتسمع لانيماسيون مزيان. دابا وقيلا الدنيا خاويه شويه. فوالا سا سي باركينغ تاع لي فواتور اللي كيكونوا لي ريزيدون داكشي. دايوغ نورمالمون سو كي زون دروا يدخلوا لهنا غير لي ريزيدون ما اللي عندهم حق يدخلوا لي فواتور. انا محيت الطوموبيل ديالي كنخليها بعيد على برا من برا. فوالا دي تيران تنس تيران فوت. فوالا
Radisson Blu parking. C'est un projet en fait اللي هو مزيان في الحقيقة. C'est énorme. ولكن apparemment كيبان دابا في هاد لا بيريود الدنيا خاوية. دونك كيخدم الصيف مزيان. L'été ça marche. À part l'été كيبان قضية ناعسة. فوالا سمحوا لي الا كان الصوت ما كيتسمعش مزيان باسكو راه ما داير لا ميكرو ولا والو جوست ان تليفون وكنصور. ما بغيتش نهضر بالجهد بزاف خفت يكون عاود الصوت كيتسجل بزاف. الوغ دون تو لي كا كنظن الا كان واحد داير ان كاسك ولا غادي يسمع شويه مزيان. دونك فوالا سي لونطري برينسيبال Radisson Blu. Voilà l'entrée principale. D'abord on va passer un peu à côté des villas de chez. Voilà. كنت سولت في الصيف لي بري ديالو كاين شعل الضوء داك واحد ليكليراج مانيفيك كاين هنا شي هايبه الضوء كذا سي كلشي لاد ليكليراج فوالا كتعطي واحد المنظر فوالا اون بيل في فوالا بون كنت سولت على لي بري كاين كدوز بوغ لا جورني بغيتي تدخل غير تستغل لا بيسين. La piscine, je pense, la restauration aussi. Là, buffet ouvert. Donc, 12 la journée, qui est من 8h du matin, 8h du soir ou 9h. ومن بعد كاين لو جروب ديال الليل من 9h واقيلا 1h du matin. Bon, 21h, 1h du matin. Donc, اللي بغا يدوز la soirée ولا اللي بغا يدوز la journée. Ok, c'est pour les résidents, c'est des villas comme ça, des petits villas. Tranquille, c'est nickel. داخل داكشي زوين. جو باس ان بو هاد القطعه اللي درت هذا سي ان ريفلكس نتاع شي واحد اللي كيكون عيا. نو ماشي صايق كيكون عيا كيبدا يختصر الطريق. جو ماكسكوز. Voilà, c'est énorme, c'est un grand projet, espace كبير. ولكن ceux qui en profitent هما الناس بحالنا. tu vis juste à côté كتجي كتستغل هاد لو سيلونس وهاد لو كادر كله كيولي ديالك sans payer aucun sou. Voilà, n'est-ce pas Yves? Oui. Sans payer aucun sou. Voilà, donc voilà les villas au Mado. Après c'est beau. Je me rappelle pas, بغيت نقول les prix mais خفت نغلط. Je me rappelle pas aux alentours de 1500 dirhams. ياك 1500 dirhams la nuitée je pense. ولكن vous pouvez chercher sur net Radisson Blu الحسيمة. Et voilà, donc voilà, je sais le cadre il est magnifique. On dirait dans une petite forêt. Dans une forêt. Ouais, une petite forêt. Hein. Ça m'a comme. Voilà. C'est magnifique. أنا نورمالمون كنجي ديما لو سوار حتى الليل بين المغرب والعشاء كنجي ندير لا مارش في الليل لحقاش لو طون د الخدمه راك كتعرف الطون كيبقى لك هاد الوقيته زوينه كتبقى. اليوم جيت مع بنتي هبه عندها واحد شويه د الوقت خاوي لان اون بوز من القرايه دونك جينا في هاد الوقيته هادي نديرو اون بتيت مارش on est amoureux. Ouais. Yak, pourquoi pas? Pourquoi pas? On est amoureux. Voilà, petite balade.
Voilà, c'est beau, c'est grand, c'est... Donc la vidéo غتكون فيها واقيلا شي je sais pas شي 15 minutes 20 minutes دابا 6 الاولى 8 دابا 14 donc ça va être 20 minutes à peu près. فوالا بغيت نوريكم لو كادر نتاع فين كندير السبور نتقاسم معكم et pourquoi pas les amis ou les gens اللي كنعرف الا يقدروا يبغيو يجيو لهنا يكونوا عارفين لي كوان. Alors là c'est un bon coin باش واحد يدير سبور الرياضه ديالو ترونكيل ما تخاف يشدك لا اغريسيون لا يشدك شي واحد يدير التليفون ديالك لا والو تعدى عليك في تو لي مومون دو لا جورني سي ترونكيل ماشي بحيث كاين لا سيكوريتي ديال لوطيل ولا بحيث الحسيمه اللي كالم المدينه وقيلا رقم واحد في لا سيكوريتي في المغرب جو بونس. الوغ جوسك لا هنا كتكون لونطري نتاع لي فواتور نتاع لوطيل دونك من غير لي ريزيدون ولا الناس اللي كيخدموا هنايا ولا ما كيدخلوش. دونك هنا كتمشى على خاطرك تجيب ولدك صغير افيك ان فيلو ولا شي حاجه ولدك بنتك لي ديالك هنا ترونكيل فوالا. الوغ جوسك لا كيمكن لك تصوب الطوموبيل ديالك نمشيو شويه ولا نمشيو حنا مازال دونك نكملوا لا تورني عاد نرجعوا اوكي. فوالا منظر جد رائع. هذه ما فيش فواتور ما فواتور هذه حطها هنا ندير لا مارش. ديجا في سواني صفيحه الجماعه ديال اجدير سواني سي ان بو اونتر لي دو. هذاك الضوء اللي كنشوفوا لي ليميور ديال اجدير لا كومون ديال الجماعه ديال اجدير تما. دونك فوايي اون ان بو لوان. هاد ليليكو هادي اللي كتسمعوا الصوت ديالها ممكن ليش صوره بعيده. هاد ليليكو تاع لي اسبانيول اللي كيجيو لذاك الجزيره المغتصبه ديالنا جزيره مكور. النور كتجي لتما شي با شنو كتجيب ليهم واش كتجيب ليهم يمكن المؤونه ديالهم شي ديال الارمل ولا شي. فوالا كنهضر لكم على الامان. فوالا نتوما كتشوفوا الناس في هاد الوقيته نورمالمون دون دوطخ فيل entre parenthèses je vais pas citer les noms دوس ان كوان بحال هكا مشيتي كلشي اللي عندك. هنا نو هنا ما كاين والو جايبه لا فواتور جايبه انتما فوي دوبوي تو تالور ما كاين لا طوموبيل اخرى. لا دوزيام هذيك اللي دخلتها هي راجعه جو بونس اللي غادوز قدامنا اون اوتر ني دو فواتور 3 فواتور دوبوي ان بون مومون. سي اون زون 40 لحقاش لوطيل ما خصكش دير صداع داكشي. فوالا كتشوفوا حنا كنمشيو في كما قلت لكم دون اون بيتيت فوري. ما نقولش لا فيديو اللي كاين دي جون اللي كيقول لك ما خصش لو بروجي يدار لحقاش كيقول لك اودي لا ديفورستاسيون تاع الغابه كيقول لك صحاب ليكولوجي. انا واحد منهم ماشي صافي دير با كو جو با ان ايكولوجيست. كاين اللي كيقول لك نو ما خصش هادشي كان خصو يبقى الغابه لونفيرونمون ليكولوجي المسائل. الله اكبر على الحق الله اكبر. دونك peut-être ils ont raison. جات مع الله اكبر. كاين واحد التيار اخر اللي كيقول لك دونك خص يداروا هاد البروجي باش كتنمى المنطقه وكذا. اونتر لي دو ملي كتشوف بروجي كتشوف كاين لو بروجي وحافظوا على الغطاء الغابوي والبيئي. سيتادير انا كنت ما يعجبنيش الحال كون كانوا هنا كيكون لي زومبوتياج كيكون الطوموبيلات كيكون مي نو ترونكيل زون كيما زون 40 تري ترونكيل. ونظهركم هاد النهار تحسوا مع الصوت هاد ليليكو
كتجي واقيلا اون فوا بار سيمين ولا دو فوا بار سيمين. فوالا دونك اش غادي نقول لكم سيغ سو، واقيلا غادي نقول لكم تهلاو في راسكم و على بروشين فيديو ان شاء الله. فوالا الي مازال نورمالمون لا تورني مازال طويله شويه، ولكن باش ما يكونش لا فيديو طويله بزاف كما قلت لكم غادي نزيد لكم في لافان الصوره داك لا فيديو نتاع ليليكو ملي كانت كتنزل في ملي كانت كتنزل في سيغ ليل على الجزيره، سيغ ليلو جزيره صغيره. فوالا ا بلوس، تشاو تشاو، سلامه.